التوعية العلاجية راهي عندنا عدة ورشات راهي تشمل التغذية، يعني توعية من ناحية التغذية، توعية من ناحية الوقاية من الإصابة بداء القدم السكري، la technique تاع l'injection تاع الانسولين، الستيلو كيفاه نستخدموه.